السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم عاوتاني في الشابتر التاسع فونكسيون ادمينستراتيف اللي الناس كنعرفهم من العام اللي فات. هما كيرغبوني باش نديرو، ولكن الظروف كتحكم دونك كنعتذر منكم. تاني حاجة، هاد الميساج موجه للناس اللي عندهم دي كونت باي بال. ما تنساوش انكم تبرعوا القناة، وراني مخلي اللين ديال باي بال ديالي في الديسكريبسيون كتشجيع منكم ليا باش انني نكمل. الوغ في لا فونكسيون ادمينستراتيف غنشرح لكم في هذا الفيديو غير الديفينيسيون ديالها، حيت ما عنديش الوقت باش انني نكتب بزاف وندير فيديو طويل ديال 15 دقيقة كيف ما كنت موالف كندير. غنقسمهم على فيديوهات حيت الوقت ما عنديش. دونك لا فونكسيون ادمينستراتيف نبداو بالديفينيسيون. La fonction administrative est le synonyme de gestion. Il s'agit de trouver la meilleure utilisation possible des moyens mis à la disposition pour atteindre les objectifs fixés et assurer la direction de l'entreprise en respectant ces étapes suivantes. Les étapes suivantes, je vous من بعد. دابا غنركزوا على هاد الديفينيسيون. Alors, la fonction administrative, synonyme ديالها هو la gestion. بمعنى أن الديفينيسيون ديال la gestion نقدروا نقولوا عليها c'est une fonction administrative. ولا فونكسيون ادمينستراتيف نقدروا نقولوا عليها في الديفينيسيون سي لا جيستيون، لان لي زيتاب دو جيستيون هما لي زيتاب ديال الفونكسيون ادمينستراتيف. واصلا لا فونكسيون ادمينستراتيف الدور ديالها هي لا جيستيون، وبالضبط لا جيستيون دو بيرسونيل اللي هي جي ار اش. هذاكشي علاش في الفونكسيون ادمينستراتيف ما غاديش نتعمق مزيان وغنشرح داكشي فقط كيف ما هو وكيف ما عندكم في الكور، وداكشي اللي كيكون في امتحان جيغاش ان شاء الله. تماك في داك الموديول ديال جيغاش غنديطاي فيه مزيان هادشي. قالك الفونكسيون ادمينستراتيف السينونيم ديالها هي لا جيستيون. ولا جيستيون شنا هي انك تستعمل لي مويان اللي عندك دابا باحسن طريقة باش توصل الاهداف ديالك. مزيان، بمعنى نبعدو على الشركة، نساو عليا الشركات، نساو عليا لي فونكسيون ديالهم، نركزو غير في حياتنا الشخصية. شحال من واحد كتلقاه فينا باغي يوصل لشي حاجة ولكن ما عندوش لي مويان اللي متوفرة لبزاف ديال الناس. اسمحوا لي. دونك كتلقاه مثلا كيقرا مع ناس اللي ديجا عندهم ماتيريال ترونسبور، ديجا موتوريزي، عندهم طوموبيل. اول حاجه الطوموبيل كتختصر ليهم الوقت، يعني كيجيو من لافاك باغ اكزومبل لدارهم في وقت وجيز اللي كيسمح ليهم هذاك الوقت انهم يتوضاو ويصليو ويجبدوا كتوبه ويراجعوا. وهاد الوقت كامل اللي غيديروا فيه هادشي كتلقى مسكين انسان اللي ما عندوش يلاه مازال كيتسنى في الطوبيس او في الطاكسي. مزيان، ولكن مع ذلك كيتقاتل بلي مويان اللي عنده. وكتلقى مسكين هذاك اللي مقاتل في الطاكسي ولا في الطوبيس كتلقاه هو اللي كيجي الميور. ماشي بالضروره كيجي الميور، ولكن كتقدر تلقاه مفاليدي بزاف ديال لي موديول، في حين ان الناس اللي متوفره ليهم الظروف باغ اكزومبل ما داروا والو. الوغ الفرق فين كاين في لا جيستيون. ما عرفتش علاش هاد الميساج كيطلع ليا. do you want to change the color scheme to improve performance. keep the current color. كنعتذر، عودنا. داكشي علاش كنقولك الفرق في لا جيستيون. لا جيستيون هي انك تستعمل لي مويان اللي انت دابا عندك كتمتلكهم باحسن طريقه ممكنه باش كتوصل للهدف ديالك، وهذه هي لا جيستيون. باش ان الشركه تزيد للقدام ماشي من الضروره تبدا كبير، ماشي من الضروره تبدا ان يكون عندها لوكال ديالها بسميتها، ان يكون عندها دي ماتيريال بيرسونيل. كاينين شركات اللي بداو غير بشويه حتى وصلوا بعيد. كاين واحد المثال كيقول لك ابدا صغير باحلام كبيره، ولا تبدا كبير باحلام كبيره. مزيان، المهم نكملوا. بالنسبه لي زيتاب ديال الجيستيون كاينين 5. يعني باش دير واحد لا بون جيستيون كيخصك تحترم 5 ديال لي زيتاب. اول ايتاب بريفوار. بريفوار هي لا بريفيزيون سور لي بوت et les moyens
et l'étude et analyser les ressources internes. بمعنى أنك قبل ما دير شي حاجة أو قبل ما تاخد شي خطوة أو قبل ما تدخل في مشروع أو لا قبل ما دير أي حاجة في حياتك كدير دي بريفيزيون. مثلا أصلا قبل ما تدخل مثلا تقرا في لافاك البريفيزيون ديالك كتحدد الهدف والوسائل ديالك. الهدف هو خصني نفاليدي، الهدف باين. كتقرا في ليستيا خصني ناخد ديبلوم أو خصني ننجح هاد العام. الهدف كيكون واضح. الوغ الهدف كيكون قدامك، ولكن باش نوصل ليه شنو هما لي مويان اللي نقدر نستعمل باش نوصل ليه. باغ اكزومبل ملي كتسافر الهدف ديالك من السفر هو انك مثلا تمشي للمدينة الفلانية، ولكن شنو هما هاد لي مويان باش توصل لديك المدينة. تقدر تاخد تران، كار، طوبيس، اوتوستوب. فهمتوني؟ يعني كل واحد لي مويان اللي عنده. بطبيعة الحال قبل ما تشوف لي مويان كتشوف ليتود هي الاناليز ديال لي ريسورس انترن. الشركة كتشوف شنو عندها الداخل ديالها. لي ريسورس انترن، ملي كنقول لي ريسورس انترن كنهضر على الاناليز سوات بالضبط في لي فورس اي لي فيبليس ديال لونتربريز. الوغ كتشوف لي بوين فور ديال لونتربريز وكتشوف لي بوين فيبل ديال لونتربريز، وهنا كتحاول لونتربريز تستغل هادوك لي فورس ديالها باش كتغطي على لي فيبليس ديالها. وهذه هي البريفوار، حيت بطبيعة الحال كتكون غير ايتود ورقة، حبر على ورق. من بعد عاد كندوزو ليطاب الثانية اللي هي l'organisation. L'organisation c'est mettre en œuvre les moyens humains, matériels et financiers pour le maximum de rendement et moindre coût. هو انك كتحط قدامك جميع الموارد ال- او جميع الامكانيات المادية بالنسبة للماتيريال، لي مويان ماتيريال ولي مويان هيومان. ما عرفتهمش بالعربية ولكن كنعتذر. الموارد البشرية والموارد المالية والموارد ماتيريال، ما عرفتش شنو بالعربية. المهم انك تشوف الموارد اللي عندك وكتحاول تستغلهم لو ماكسيموم باش كتدخل منهم ارباح كتيرة باقل تكلفة. باغ اكزومبل كاري واحد اللوكال داير فيه شركة، هذيك الشركة كتبيع باغ اكزومبل كوميرسيال، كتمشي كدور على الشركات اخرين كتحاول تكوميرسياليزي ليها. وباش تطلع باش ماكسيميزي لو روندمون هو انك تخدم دي بيرسونيل بسالير ناقص وكتستغل هذاك اللوكال في حوايج اخرين. تقدر هذاك اللوكال دير فيه دوميسيلياسيون لشي شركة اخرى، تقدر دير فيه مراجعة، تقدر المهم كتستغل لي ماتيريال والموارد اللي عندك لو ماكسيموم باش كتدخل الماكسيموم ديال الارباح وباقل تكلفة. Troisième étape هي commander. Mettre en action les moyens disposés par l'entreprise en donnant et prenant des décisions et assurer leur exécution. Commander هو انك تعطي الاوامر. قبل من الكوموندي نقول واحد الحاجه في اورغانيزي لانني ما ذكرتهاش، هو انك تقسم لي طاش. كل طاش كتعطيها لواحد الشخص اللي مكلف. مثلا لا كونطابيليتي ما يمكنش تعطيها لواحد قاري ريزو. الشخص اللي قاري ريزو كتحطو في الدومين ديالو كتعطيه لي طاش ديالو، الشخص اللي قاري لا كونطابيليتي كتعطيه لي طاش ديال لا كونطابيليتي باش كتكون واحد اون بون اورغانيزاسيون. بالنسبه للكوموندمون، الكوموندمون هو انك تعطي الاوامر ولي ديسيزيون وكتاسيغي على ان هادوك لي ديسيزيون اللي كتعطي انهم يتطبقوا في ارض الواقع من طرف البيرسونيل ديالك. ليطاب الثالثه هي كورديناسيون او لا ديريكسيون. كوردوني او لا ديريكسيون كتارمونيزي وكتموتيفي البيرسونيل. لا ديريكسيون هي الموتيفاسيون، السينونيم ديالها هي الموتيفاسيون البيرسونيل. بطبيعة الحال كتعطي دي بريم ديال لوبجيكتيف ديالو، سالير موتيفون، وكتحاول انك تحرص على ان الظروف ديال الخدمة يكونوا مريحين. باغ اكزومبل بالنسبة للريسيبسيون دو مارشانديز، ان فاش كتجي السلعة كيخص الناس اللي ينزلوا من الكاميون ويحطوا، باش انك توفر واحد الظروف اللي هي مواتية
تقدر دير باغ اكزومبل واحد الماتيريال باش كيهبط وسط العام الكاميون للديبو، بلا ما ان الواحد يتعذب ويطلع ويدير واحد لا فورس فيزيك، باش كتكون واحد الاريحيه في الخدمه. هذه هي لا ديريكسيون. بطبيعه الحال كتعاونوا بدي زوبجيكتيف، بدي بريم ديال لوبجيكتيف و اوغمونطاسيون سالير مع الوقت الى اخره. اخر ايتاب اللي هي الكونترول. كونترول انك تفيريفي لي مويان يوتيليزي باش توصل لوبجيكتيف، كتفيريفي لو ريزولتا، كتكونترولي الريزولتا واش هذا هو لوبجيكتيف اللي كنا بغينا نوصلوا ليه او لا، وكتقارن الريزولتا مع لي زوردر دوني و لي زوبجيكتيف فيكسي، واش هاد الريزولتا اللي حنا تحصلنا عليها واش هي اللي كنا كنعطيو عليها الاوامر، او اولا واش هي لوبجيكتيف اللي حنا فيكسيناه. باغ اكزومبل حنا درنا غنبيعو 100 بياسه في هاد الشهر، كتشوف الريزولتا واش فري هذيك الريزولتا واش قريبه من لوبجيكتيف اللي حنا فيكسينا او لا بعيد. الا كانت قريبه او لا لوبجيكتيف فتناه، بطبيعه الحال كتعطي دي بريم للبيرسونيل ديالك. المهم هاد الكلام هذا سا ديبون كل سوسيتي، كاينه سوسيتي اللي كتموتيفي البيرسونيل، كاين اللي لا بالعكس كتبغي تقتطع من لي صالير وكيخصها ما امكن تمواندغي ليكو باش تربح. ولكن لي زونتربريز اللي كيديروا لا بون جيستيون هي اللي كتحاول تماكسيميزي من البروفي وكتماكسيميزي من ليكو، لان كل ما خلصتي البيرسونيل سالير طالع كل ما كتموتيفي انه يخدم كتر، وكل ما الغوندمون كيكون كتر، وكل ما البروفي كيكون كتر. باغ كونطخ لاكس، الا نقصتي ليه من السالير باش تسمى راك ربحتي بزاف، هذاك البيرسونيل غتقتلو، ما يبقاش يخدم لك خدمه مزيانه، الغوندمون غتكون ناقصه، وغير تكون غير كتوهم راسك انك راك تربح. اوه شوف غير الديفينيسيون وصلت فيها 12 دقيقه، يا سلام. وبعدا ما تنساوش بارطاجيو مع صحابكم، جيم، ابوني، شي كوتيزاسيون في باي بال، ومع السلامه. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.